السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غنديرو الدرس ديال موتور اسانكرون، فغنديرو فيه دو بارتي. البارتي الاولى فيها لا فيتاس الى غريسمون الى فريكونس، والبارتي الثانيه فيها بيلون دو بويسونس. ففي البارتي الاولى غنبداو بلي فيتاس. عندنا لا فيتاس سانكرونيزم و فيتاس اونغولير، وكاين لا فيتاس روتوريك ديال الروتور، حيت هذه ديال الساطور، وكاينه اونغولير وكاينه ديال الروتور. ففيتاس دو الساطور كنرمزو ليها ب ان اس كتساوي لنا اف على بي، والوحده ديالها هي طوغن على المينيت. عقلوا على الوحدات، بحيث اف لا فريكونس بي نومبر دو بيغ دو بول مدوبله. مثلا الا عندنا شي موتور عنده نومبر دو بول 6، بيغ دو بول غيكون 3، حيت كل جوج كيكونوا بيغ دو بول هكذا. و فيتاس اونغولير كنرمزو بها باوميغا، بحيث اوميغا تساوي دو بي ان هي لا فيتاس نيت، وكتساوي لنا كتكون عندنا ان كتساوي لنا اف على بي، غنعوضوها تكون عندنا اوميغا تساوي دو بي فوا اف على بي اللي كاين هنا، وعندنا دو بي اف هي بيلساسيون اوميغا، يعني غنعوضوها بالقيمه ديالها، غنعوضوها باوميغا على بي، بحيث الوحده ديال فيتاس اونغولير هي الراديان على الثانيه على السيكوند. ندير واحد ليكزومبل. لا فريكونس كتساوي لنا 50، اذا لا بيلساسيون هاد اوميغا شحال يساوي لنا؟ غيساوي لنا 2 بي فوا لا فريكونس. لا فريكونس هو 50، يعني 2 فوا 50 كتعطيك 100 بي. اذا اوميغا اس ديال لا ساتور، اوميغا اس لا فيتاس اونغولير ديال الساتور شحال غتعطي لنا؟ كتعطي لنا البيلساسيون هي على نومبر دو بيغ دو بول على بي. هذه هي العلاقه ديالها، عقلوا عليها مزيان. اذا مثلا عندنا الموتور بيبولير، يعني اش كيعني بي اتجاه واحد. بيبولير يعني دو بول، يعني قلنا بيغ دو بول كيتكون من جوج، يعني بي اتجاه واحد. يعني اوميغا اس شحال غتساوي لنا؟ 100 بي على واحد، غتعطينا الى حسبناها بي كتساوي 3.14 نضربها في 100 تكون 314 راديان على السيكوند. الوغ الى بغينا نحسبو لا فيتاس سانكرونيزم كتساوي لنا، قلنا اوميغا تساوي دو بي ان، اذا ان شحال غتساوي؟ اوميغا على دو بي، اوميغا غتساوي لنا اف على بي، هادي نيت. اذا غتساوي لنا ان اس شحال؟ 50 طون على سيكوند، بحيث لا فريكونسي هي 50 مقسوم على واحد، يعني غتبقى لنا 50 طون على سيكوند. اذا خصنا الوحده ديال لا فيتاس سانكرونيزم قلنا هي طون على المينيت، يعني هاد السيكوند خصنا نحولوه للمينيت. عندنا ان سيكوند يساوي 1 على 60 مينيت، غنديرو بلاصه السيكوند 1 على 60، غطلع لنا 60 الفوق، غتكون 50 فوا 60 غتعطينا 3000 طون على المينيت. ولا عندنا موتور تيترابولير، يعني 4 لي بول، يعني بي تيغال 2 دو بيغ دو بول. الو اوميغا اس غتساوي لنا 100 بي على النومبر دو بيغ دو بول، غيكون عندنا 100 بي على 2. الى حسبناها غتعطينا 157 راديان على سيكوند. اذا ان اس شحال غتساوي لنا؟ غتساوي لنا قلنا لا فريكونس على نومبر دو بيغ دو بول. لا فريكونس هي 50 على جوج، غتعطيك 25 طون على سيكوند. غنحولوها للمينيت غتعطينا 1500 طون على المينيت، كنضربوها في 60 باش تحول للمينيت، نحول هاد السيكوند للمينيت. الو الى عندنا موتور اكزابولير، يعني بي تيغال 3 النومبر دو بيغ دو بول، ولكن لي نومبر دو بول هما 6، وهنا بيبولير يعني نومبر دو بول جوج، ولكن بيغ دو بول 1. تيترابولير نومبر دو بول 4، ولكن بيغ دو بول جوج، حيت كل بيغ دو بول فيه دو بول. الو فقلنا بي تيغال 3، اوميغا اس تيغال 100 بي على 3 نومبر دو بيغ دو بول.
الو تساوي 105 راديان على سيكوند. اذا شحال غتساوي لينا ان اس؟ شحال غتساوي لنا فيتيس سانكرونيزم؟ غتساوي لنا 16.6 طون على سيكوند. غناخدو اوميغا اما ناخدو هاد اوميغا هي القيمه ديالها هي العلاقه نقسمو على دو بي، ولا نديرو لا فريكونس نقسمو على نديرو 50 نقسمو على 3. الوغ ان اس تساوي 16.6 طون على سيكوند. غنحولها للمينوت للطون على المينوت، غتعطينا 1000 طون على المينوت. اذا من بعد ان شاء الله نديرو الريغريسمون. العلاقه الرمز ديالو هو جي، كنرمزو ليه بالجي، والعلاقه كتساوي لنا ان اس ناقص ان على ان اس، بحيث ان اس هي لا فيتيس سانكرونيزم ناقص لا فيتيس دو روتور على لا فيتيس دو ستاتور هي سانكرونيزم. الوغ كتساوي لنا واحد ناقص لا فيتيس دو روتور ولا فيتيس دو روتاسيون على لا فيتيس سانكرونيزم ولا فيتيس دو ستاتور. اكزومبل، الى عندنا واحد الموتور تيترابولير لا فيتيس دو روتاسيون ديالو هي 1440 طون على مينوت، وعندنا لا فيتيس دو ستاتور كتساوي لينا 1500. وعلى اي فقلنا يمكن الى عطاونا لا فيتيس دو روتاسيون يمكن نخرجوا منها ديريكت لا فيتيس دو ستاتور، واخا ما يعطيوهاش لينا الى عطاونا لا فيتيس دو روتاسيون، حيت كناخذوا لا فيتيس دو ستاتور اللي قريبه ليها. مثلا بيبولير عندنا 3000 ما قريباش ل 1440، عندنا تيترابولير عندنا 1500 هي اللي قريبه ليها، هي ديال تيترابولير. الا خدينا عاوتاني اكزابولير عندنا 1000 بعيده عاوتاني على 1450، يعني القريبه هي 1500، كناخذوا 1500 حيت هذه العلاقه ديالها باينه. الوغ الجي غتعطينا 1500 ناقص 1400 على 1500 باش تعطينا 0.4 اللي هي 4%. هكذا كنديروها على شكل بروسونتاج. ولا فريكونس دي كورون روتوريك كنرمزو لها اف ار. العلاقه هي ديالها كتساوي لا غليسمون فوا لا فريكونس، وممكن نخرجو منها ديريكت لا غليسمون نيت. لا غليسمون كيساوي لينا لا فريكونس دي كورون روتوريك على لا فريكونس دو ستاتور اللي هو اللي كنعطيو للستاتور 50 هرتز ولا 60 هرتز. الو واحد اكزومبل، مثلا عندنا لا فريكونس 50 هرتز وعندنا لي غليسمون يساوي 6%. الو لا فريكونس دي كورون، اذا لا فريكونس دي كورون روتوريك شحال غيساوي لينا؟ غيساوي لنا 0.6 ديال لا غليسمون مضروب في 50 اللي غيعطينا 3 هرتز. وباش ما يكونش لا فيديو طويل، البارتي الثانيه غنديرها مع هذا الفيديو نيت، ولكن في لا فيديو اخر غنلوحو معاني ان شاء الله. وكنتمنى تفهموا هذا البارتي ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، وما تنساوش ديروا جيم الفيديو وابوني.